Bonjour mes élèves, mes chers élèves, mes amours. Me voilà de retour pour vous expliquer la situation de passage. Alors, dans cette vidéo, je vais essayer de vous donner l'astuce pour répondre à cette question de situation de passage. لا غادي نديرو دائما كيدوخكم داك سيتوياسيون دو باساج كيفاش غنعمل سيتوي الباساج شنو غندير سيتوياسيون دو باساج سي با لا مير افوار كتقول لكم ماما امل سي با لا مير افوار غادي نشوفوا واحد الجمله واش غادي يقولوا لنا situer le passage par rapport à ce qui précède situer le passage par rapport à ce qui précède يعني كتعطي الفكره العامه مع ربطها بالأحداث السابقة. يعني قولوا لي شنو وقع الفكرة ديال داك الباساج ولكن بارابور ا سو كي بريسيد الأحداث اللي قبل منها مباشرة. يقدر يكون السؤال لو ميم غادي يقول لك situer le passage par rapport aux événements précédents la même chose. يعني كتربط الحدث ديال داك النص اللي في الامتحان بالاحداث اللي قبل منها ce qui précède ou là les événements précédents. كاين situer le passage dont il est extrait. يعني هذا le passage من الاكستري من لو رومان كذا situer فين كاين في الشابيتر 1 في الشابيتر 2 ولا مثلا توجور مع ربطهم او ربطه بالاحداث السابقه. دائما ملي كتسيتي كتشوف شنو قبل. الا قلنا سيتوي لو باساج دون لوفر في لوفر كامل هنا تيقول لك اون بريزونط لوفر تنقولوا شكون هو لوفر كنسميوه وكنشوفوا لوتور دو لوفر ان كيلكو لين ماشي غنعاود له القصه د حياته ان كيلكو لين et ajouter يعني en plus غادي دير واحد لا phrase cet extrait est situé après وعطينا les événements après avoir وعطينا les événements précédents يعني جا من بعد ما تلف فلوسو من بعد ما دابزو من بعد ما شرات لا لومب فاطمه البزيويه من بعد ما تزوج اونكل عثمان من بعد ما تلفات زينب من بعد ما دائما من بعد ما عاد غتقول اي دون سو باساج وهضر على الباساج شنو وقع فيه. نتمنى الامور تكون مفهومه. نعطيو ان اكزامبل من لا بويط ا ميرفي. بغينا دابا نسيتوي لو باساج دون لوفر غادي نقولوا دون ce passage est situé dans le roman autobiographique La boîte à merveilles. دائما B بالماجيسكول M بالماجيسكول La boîte à merveilles وسطروا عليها ديروا واحد السطير pour mettre en valeur le titre ou le nom ديال l'œuvre le nom de l'œuvre pour le mettre en valeur باش يعرفونا بان حنا راه كنهضروا على l'œuvre غادي نقولوا نسطروا عليه غادي نقولوا بان écrite en 1952 par qui par l'écrivain احمد الصفريوي. احنا ذكرنا دابا السميه ديال الرومان لوتوبيوغرافي ولا لوتوبيوغرافيك هضرنا على لا دات ديالو فاش تكتب وهضرنا على شكون اللي كتبو احمد الصفريوي. نجيدو entre parenthèses qui est né en 1915 à Fès et décédé en 2004 à Rabat. Ça fait donc écrite نقدروا نقولوا est publié en 1954 يعني écrite en 1952 et publié en 1954 وعاد نقولوا par l'écrivain فلان ونعطيو فوقاش مات وفوقاش تولد فوقاش مات. سهله هادي. دابا هضرنا غير على ليكستري قلنا كنزيدو جمله اخرى كنقولوا اي دون سو باساج اولا هاد لو رومان تريت مثلا l'autobiographie
de Sidi Mohamed le narrateur. مال هاد سيدي محمد شنو وقع؟ il souffre de la solitude, qui souffre de la solitude. ايوا من بعد هو كي سوفري من لا سوليتود شنو المشكل؟ le seul refuge من هاد لا سوليتود pour lui c'est sa boîte à merveilles. يعني حنا بحال غنديروا واحد الملخص بسيط فيه 3 السطوره على هاد لو رومون. Et dans ce passage, le narrateur nous relate كيحكي لنا شنو على حساب الباساج. Donc قلنا في الاول ce passage est situé. Après نقولوا les événements. وغادي نقولوا بان هذا الرومون هذا شنو السوجي ديالو، شنو كيتريتي لنا، على من كيهضر لنا على لوتوبيوغرافي ديال سيدي محمد اللي هو لو ناراتور اللي عنده مشكل مع لا سوليتود، واللي حلنا المشكل انه كيلقى راحته ولا بوغ ايغايي سا سوليتود كيمشي لا بوت ا ميرفي sa boîte à merveille. Et donc, ce narrateur traite l'autobiographie de Sidi Mohamed, son roman, pardon. Ce roman traite l'autobiographie de Sidi Mohamed, le narrateur, qui souffre de sa solitude et le seul refuge, يعني الملجأ الوحيد أو لا باش يهرب من السوليتود شنو كيدير، يعني son seul refuge pour lui c'est sa boîte à merveille. عاد غنديروا الجمله اللي موراها. et dans ce passage غنهضروا على الباساج شنو هما يعني هذاك اللي بين ايدينا. et dans ce passage le narrateur nous relate كيحكي لينا حنا شنو كيحكي لنا، ونشوفوا الباساج على من كيهضر، واكيد غتكونوا عارفين على من كيهضر الباساج. هذا بالنسبه لا بوîte à merveille. نشوفوا بالنسبه مثلا le dernier jour d'un condamné. نقولوا ce passage est extrait du roman à thèse le dernier jour d'un condamné. دائما نسطروا عليها، نسطروا عليهم كاملين، السميات ديال لوف نسطروا عليها. de qui? de Victor Hugo. Victor V majuscule, Hugo H U G O H majuscule. نقولوا فيقاش تخلق فيقاش مات. né en 1802 à Besançon. Besançon C فيها سي سيديل B majuscule. et décédé en 1885 1885 à Paris. نقولوا لو رومون مالو شنو جاي يقول لنا هذا الرومون، علاش كتبوا لنا الكاتب، شنو الهدف منه. اذا سو رومون ديفون défend la thèse كيدافع الفكره de l'abolition de la peine de mort. c'est quoi l'abolition de la peine de mort؟ هو إلغاء حكم الإعدام في ذاك ليبوك. إذا هاد الرومون جا باش يدافع على الفكرة ديال إلغاء حكم الإعدام في فرنسا ذاك الوقت. le personnage principal مالو c'est un condamné à mort. هاد اللي كيهضر هاد لو ناراتور c'est un condamné، واحد محكوم عليه بالإعدام. علاش؟ حيت داير شي كريم ما قالوهالناش، ما عرفناش شنو دار. pour un crime qui n'est pas connu. اما غادي يكون الباساج كيهضر لنا على شي على لو ناراتور ملي كان في السجن ديال بيساتر، اولا ملي كان في لا كونسيرجري، اولا ملي كان في لوتيل دو فيل يعني في لا بلاص دو غريف. التلاميذ اللي قراو لابوت لو ديرني جور راه ما عارفين على من كنهضر، انا مازال ما شرحتهاش. اذا il se trouve غنخليوها اونتر بارونتيز، ما عرفناش على حسب لا سيتوياسيون اللي قبل فين كان داك الساعه، واش بيساتر، واش في لا كونسيرجري، اولا في لوتيل دو فيل في لا بلاص دو غريف، حيت هادو هما لي بلاص اولا لي ليو اللي كان فيهم لو ناراتور. صافي. اذا هنا خصنا غادي نحددو داك il se trouve على حسب التواجد ديال المحكوم بالاعدام، فين كان متواجد.
Et dans ce passage, le narrateur relate ou là nous décrit على حسب شنو كيدير الناس واش كان كيوصف لنا واش كان كيعاود لنا في الغالب كيعاود باسكو هذا سي ان ريسي الاحداث اللي كان في الباساج ديك الساعه غنهضروا على الاحداث اللي كان في الباساج داكو دابا غنرجعوا لأنتيغون اكزومبل من لا بيس ديال أنتيغون توجور مع سيتوياسيون دو باساج اذا ce passage est extrait نفس الجملة حطوا لنا هادي حطوا لنا هادي حطوا لنا هادي الجملة غنحفظوهم حنا هكذا ce passage est extrait du quoi de la pièce de théâtre tragédie moderne Antigone Antigone A majuscule ونسطروا عليها ديال من هاد Antigone de Jean Anouilh ردوا بالكم جي ماشي جي majuscule E-A-N, Jean. Anouilh, A-N-O-U-I, L-H. L-H à la fin. Ou l'A majuscule. في الوسط بحال وي. A-N, وي. بحال اللي كنقولوا وي نو وي. كتبوا وي عاد يديروا L-H في الآخر. باش تعقلوا عليها. خصنا نديرو له لا دات نيسونس ديالو لا دات دو ديسي ديالو اذا ني en 1910 à Bordeaux Bordeaux B majuscule do E-A-U-X في الاخر est décédé او لا est mort libretto est décédé le décès هو الوفاة ولا مورت هي الوفاة دونك libretto بغيتو ديرو décédé ديروها بغيتو ديرو mort عملوها en 1987 1987 à Lausanne en Suisse. Lausanne est majuscule. A-U-S-A-2-N-E. ردوا بالكم للكتابة كتكونوا مجاوبين صحيح ولكن في الكتابة عندكم مشكل. Dans cette pièce de théâtre, on a le narrateur Malo, le personnage principal. Chez le narrateur, le personnage principal, c'est une pièce de théâtre. Antigone qui a un seul désir عندها رغبة وحدة في حياتها رغبة وحدة اللي دايرة كي تراكاس Antigone c'est quoi c'est enterrer le cadavre de son frère Polynice ملي رجعت من عند باها ملي مات باها ورجعت للقصر لقات واحد مدفون وواحد ماشي مدفون يعني الهاجس ديالها يعني لو سول ديزير لو سول يعني الرغبه ديالها او الهاجس ديالها اللي كتفكر فيه وما بغاش تحيد لها يعني اون ايدي كي لوبسيدي اللي كانت متملكه هذاك الفكره سي كوا سي دونتيري سون فرير بولينيس اي débattre ou la combattre crayon qui veut يعني concrétiser la loi ولا qui يبغى يطبق la loi. Dans ce passage, شنو غادي نهضروا on va parler des événements précédents غادي نهضروا على les événements قبل شويه او لا قبل يعني شنو لا سين اللي كانت قبل وشنو كاين في داك لا سين هذيك يعني parler des événements du passage. طبعا après avoir شنو وقع هذه هي لا سيتوياسيون دو باساج. alors c'est pas la mer boire ماشي صعيبه شي حاجه اللي سهله سافيفي انكم تضبطوا. يمكن دابا غتخلعوا حيت باقي ما ضبطينش لي رومون سي فري كو انا مازال بديت معكم لا بوطا ميرفي مازال لا بيس دو تياتر مازال كنخدموا فيها لو ديرني جور مازال ما بديناهاش مي ملي غنضبطوهم مزيان غنتاكدوا غنعرفوا نسيتيو راسنا. دونك هاد النقطه هادي ما غنضيعوهاش الا كانوا عليها دو بوين ولا ان سول بوين على الاقل بعدا غير ملي تكتبوا هادشي اللي كنقول لكم دابا راكم ديجا راكم غادي تاخذوا النقطه ديالكم او نص النقطه ديالكم غادي يبقى النص الاخر هو اللي غادي بعد ما نفهموا لي رومون مزيان ولا بيس دو تياتر تما غادي نضبطوها. دونك هاد لا فيديو هادشي اللي غنكتب اللي غنقول لكم فيها غادي غنسميوها لا سيتوياسيون دو باساج بالنسبه لي 3 œuvres on va voir autre chose dans la vidéo qui suit, Inch'Allah. Merci pour votre attention et à tout à l'heure.